السلام عليكم خاوتنا الزعامة، دائما في محاربة الناس اللي تخير الناس. الصامت عن الحق شيطان أخرس. حنا نعرفوا باللي السلك الأمني هو الأمن والأمان. أنا في عمري 40 سنة، متزوج، عندي زوج ذراري، وليت نشوف الدرك ولا la police متخبى، وليت نشوف فيهم شغل هما مجرمين. عندها سمانة جاو يقلبوا السيد من هنا، جابوا معاهم الكاميرات. يا سبحان الله، الانسان قال لهم ما تكاميرونيش، عنده الحق باه ما يتفيلماش. تحاماو فيه، كلاوه، طلعوه، داوه. سبحان الله، انا بزوج ذراري تفتشني كينا كي الناس بلا مزيتي. ما نبغيش نتضرب normal. بارح يجونا، جو الوحدة تاع الليل، يعرفوني كاع، وراني درت فيديو العام اللي فات عليهم، درت فيديو باللي راه كاين احتقار. شاطئ سيركوف، جا قال لي افتح الباب، جيت نفتح الباب قريب كسروا الباب في يدي. فتحت الباب، دخل طبعني، دخل هنا قلب لي كاع البراكه. هاي ليك، باين باللي صياد. هام ليك، هاي شبك، هام شبك، هام شبك، هاي شبكه، هام ليرام، هام، باين باللي انا انسان صياد. يا سبحان الله، ومنهم يعرفونا كاعيتيك يعرفونا. كاين واحد اللي تعامل معنا بالملح كي طلعونا الثم، chef de brigade قال لهم زربوهم، هذو صيادين. لكن الاخرين خوتي كاين منهم اللي يعرفوني. على ما تروحوش على اللي لازم تروح عليه، علاه تجو تلقاونا نصيدو؟ يا سبحان الله، تلقاونا خدامين انا بولادنا. علاه كي قلت لك قلبت لي البراكه كاع، علاش تقول لي راك تغلط وراك تخسر وكذا؟ قلت له راك قلبت لي كاع البراكه، قلبوها ما لقيت والو. خويا خليها لي هكذاك. ومن بعد كي نقول لك خليتها مقلبه كاع ايتيك هكذايا، تقول لي انت تهدر زياده، ويرفد لي العصا. يا 40 سنة في عمري، راني بزوج ذراري. يا ويلا البلاد ولات هكذا، ننتحر ولا نهجر؟ هاي ليكم، خلونا tranquilles. وانتوما اللي تعرفوني جيراني، زعما لو كان ما شتنيش انا ما تدناش ليا، عرفتني، على بالك بلي هنا ما تلقى والو، ما كاين لا حرقه لا مخدرات لا والو. قلت لك اخاف الكلب، قلت لي الكلب خير منك. حاشاك، الكلب خير منك انت. كلاب، انا دوني على جال الكلاب. على جال كلب، تربي كلب في الليل طالقهم، معليش. انا مانيش contre الامن وما نخافش، انا ما نخافش، الحق حق. كيف نقول لك، راني نحمي في حقوقي المدنيه. سالتك لماذا انت تفتش في هذا المنزل المخصص للصيد البحري؟ هم الباسينات هم باينين باينين، كلش باين. ومن بعد تقول لي ما تكسرش راسك، تزيد تطلعني منا la brigade. تسمى لو كان ماشي chef de brigade روحوا في كيل الزيت. لا غير روحوا. تسمى مزية chef de brigade، فعرفنا بلي احنا صيادين. انا نداء، نعطيك نداء، commandant secteur تاع Alger، شفيت عليا بالك ولا ما شفيتش؟ حنا اللي كنا نجو نصيدو وتقول لنا يا ولادي عندنا مهمة تفتيش، نوضو قال عندك تفتشنا ونزيدو هكذا نديرو لكم. حصلت نيسان تاع les gendarmes، شكون سلكوكم؟ حنا خرجناكم من الرمل. زيدو نجو la brigade، واحد civil يقلب في صاحبي، كل جيب يخسر له بيماه، وكل جيب يقول له كلمة ما تنقاش. دوك حنايا شكون اللي يجيب لنا حقنا؟ لي من نشتكو؟ شكون اللي يراقب هذو les éléments اللي تحقر في ولاد الزواوله؟ علاش jusqu'à quand؟ المهم اخر فيديو تاعي قبل الانتحار، ننتحر لكم، والله غير ننتحر لكم حقاري. وما كان له تزيدوا تجوا عندي البراكه، وما يكون يكون في علمك سيد رئيس مجلس محكمة رويبة وسيد وكيل جمهورية محكمة رويبة، جاو فتشونا المنازل بدون رخصة تفتيش. وكي قلت له رخصة تفتيش قال لي انتوما فوضوي، نعفس عليك، ما كاش قانون يحميك. سيد الرئيس، انا مواطن جزائري وراه الاحتقار. قلت لك انا وليت نخاف من الامن، والشعب كامل ولا يخاف من الامن. راهم يتعاملوا بالعنف، يفتشوا بالعنف. واش حبيتونا نموتوا؟ والله العظيم. بزاف يا بزاف. Y en a marre. انا بولادنا البلدية قسموها بيناتهم، خدمة ليهم، عندي 4 سنين ما خدمتش. روحوا لهذو، معمر بيوت الدعاره في حومتي، على ما تروحوش ليهم؟ تعرفوا تروحوا عند الزواولات تقلبوا لهم les cabanons، تروحوا ديروا جيب perquisition باش تقلبني. ما تحقرنيش وربي وكيلكم. ربي وكيلكم يا commandant secteur تاع الجير، حومه هذا تستنجد بيك. انا حابين نشوفوك تجي لعندنا لانك نتايا شفنا الامن صح عندك، وبارك الله فيك. السلام عليكم.